عليك بخير هانية. المهم الا بغيتي نشرح لك انا دركا نشرح لك ديك الخلاصه اللي قديت غندخليها دركا. ملي كنتحدثوا على اللجنه الاحاديه في الوراثه المنزليه عندنا 4 الحالات: السياده التامه، تساوي السياده، ومورثه مرتبطه بالجنس، ومورثه مميته. كل حاله عندها خصائص مميزه لها. في حاله السياده التامه كتحقق هذه الحاله عندما يتحقق القانون الاول لمانديل. اشنو هو القانون الاول لمانديل؟ القانون الاول لمانديل يعني انه ملي كنقوموا بالتزاوج بين الابوين يكون للجيل الاول اف واحد متجانس، اي لهم نفس صفه واحده، نفس الصفه. وفي حاله السياده التامه تكون الصفه احد الابوين، يعني كتحمل على سبيل المثال الا خدينا الاب الاول او الام عندها لون العيون احمر، والاب عنده لون العيون نقولوا بني، والجيل الثاني كيحمل الصفه تاعت البني، يعني يحمل صفه الاب. هنا نتحدث عن جيل كله 100% يحمل نفس صفه الاب، يعني الابوان. هنا تحقق القانون الاول لمانديل، ما يعني ان الابوان من سلاله نقيه. كنجيو للجيل الثاني ملي كنزوجو بين دوك الاولاد اللي جبنا، ياك اف واحد مع اف واحد كتعطيونا شي نساب، كنحولوا كتعطيونا شي ارقام حصلنا على هذا 1000 ناجي و2000 ناجي، كنحولوها النسب المئويه كنحصلوا على 75 و25. في هذه الحاله كيظهر لنا مظهر جديد، وهو المظهر الذي يحمل الصفات المورثه المتنحيه، الحليل المتنحي، حيث ما ظهرش لنا في الجيل الاول. ياك فهمتي اشنو دروك في الاول في الجيل اف واحد كان عندنا اف واحد كاملو كيحمل صفات الاب، عيون بنيه. ملي زوجنا بين دوك الاولاد اف واحد حصلنا على شي اولاد اخرين عندهم واحد النسبه تاع 75%، نقول عندها لون العيون بني، لون صفه الاب، وظهرات عندنا واحد 25% كتحمل لون عيون الام. من هنا كنستنتجوا انه هناك حليل متناحي. المهم حالة السيادة التامة، نقراو هادشي اللي كتبت هنا. يتحقق في هذه الحالة القانون الأول لمانديل، يعني أن الأبوان من سلالة نقية لأن أفراد الجيل الأول متجانسون، أي يحملون نفس المظهر الخارجي لأحد أبوين، ومنه وجود حليل سائد وآخر متنحي. والنسب المحصل عليها في الجيل الثاني هي 75% 25%، يعني 1/4 و3/4. عفوا. بالنسبة للحالة الثانية، حالة تساوي السيادة، نقرأ ونشرح لك. يتم في هذه الحالة تحقيق القانون الأول لمانديل، أفراد الجيل الأول متجانسون، إذن الأبوان من سلالة نقية. نفس الحالة عندنا الجيل الثاني، الجيل اف واحد ملي زوجنا بالأبوان إنه هو أصلا من سلالة نقية، حصلنا على جيل متجانس أي لهم نفس الصفة. إذن من هنا كنستنتجوا بأنه تحقق القانون الأول لمانديل، ومنه الأبوان من سلالة نقية. وبما أن المظهر الخارجي لأفراد الجيل الأول وسيط دوك الأولاد اللي تزوجنا بين الأبوين، على سبيل المثال الأكثر غالبية الأحيان كيعطيونا وردة. هنا وردة كنديروا وردة بيضاء ووردة حمراء، كنزوجوا بيناتهم، كيعطيونا وردة وردية اللون الوردي. هنا كنستنتجوا تساوي السيادة، حيث المظهر الذي لدى الجيل الأول وسيط للمظهر الذي لدى الأبوين، المظهر الخارجي للأبوين. فهمتي؟ وفي هذه الحالة كنحصلوا على النسب 50% نتاع المظهر الوسيط، حيت درتي شبكة تزاوج هذاك اللي غيخرج ليك 50% نتاع اللون وردي، و25% أبيض، و25% أحمر. 1/4 1/2 1/4. اما بالنسبه للمورثه المرتبطه بالجنس، هذه الحاله ما كتحدثوش فيها الا كانت عندنا هاد الشروط اللي كتبت لك هنا. اما كنديروا التزاوج بين ابوين من سلاله نقيه، ورغم ذلك ما كيكونش الجيل الاول
متجانس اف واحد الاولاد تاعهم لهم نفس الصفه، يعني هنا تناقض مع القانون الاول لمنديل. راك فهمتي شنو درا؟ هنايا عندنا القانون ما مطبقش، ما كاينش عدم تحقق القانون الاول لمنديل رغم تزاوج سلالتين نقيتين. وثانيا ملي كنتبادلوا التزاوج كنلاحظوا ان الذكور ترث صفة الأم المظهر الخارجي للأم الذين يتدارسوه، والإناث ترث صفة الأب. الشرط الثالث عدم الحصول على تطابق نتائج تزاوج متبادل أي معكوس. ملي كنديرو على سبيل المثال الأم عندها واحد الصفة تحدثتو على لون العيون، عاوتاني نديرو نتاع الفأر واحد الفأر عنده لون العيون أحمر، واحد الفأرة عندها لون العيون أسود. في الجيل إلا درنا التزاوج الأولاني فالذكر أسود نديرو الفرو على حسب الفرو، الذكر أسود والأنثى رمادي. ملي كنديرو التزاوج كيولدو أولاد كلهم الصفة تاع الأم الرمادي، فرو رمادي. ملي كنقلبو وكنجعلو عاوتاني الأب عنده فرو رمادي والأم فرو أسود، وكنديرو التزاوج وكنلقاو واحد 50% تاع الذكور عندهم فرو أسود والإناث عندهم فرو رمادي. هنايا يعني التناقض، بدلنا الصفة تاع الأب من صفة الأم، درنا تزاوج عكسي وما خرجت ليناش نفس النسب. هادو هما 3 الشروط، إلا ما كاينش الشروط راه ما كتحدوش على مرتبطة الجنس، أي عدم تحقق القانون الأول لمنديل رغم تزاوج سلالتين نقيتين، الذكور يرثون صفة الأم والإناث صفة الأب، عدم الحصول على تطابق نتائج تزاوج متبادل أي معكوس. بالنسبة للمورثة مميتة، نتحدث عن هذه المورثة عندما يكون الأبوين مختلفي الاقتران، الأمشاج نتاعهم واحد كما كنقولوا هجين. بالنسبة في حال سائل واحد المتنحي ماشي نقي 100% ال ولا اخ. على سبيل المثال الا قلتي على بحال اللي قلنا ديك الزهره الورديه عندنا فيها اغ الغوز روج و واشنو اخر والبلون بلونش، يعني اغ و بي بجوجهم كاينين، ما كاينش غير اغ ولا بي هكا، هما مختلفين الاقتران في الامثله. والحصول على النسب التالية 1 على 3 و 2 على 3، حيت الا تلاقى عندنا داك الحليل السائد اغ ولا ال داك اللي كديروا له ال كبيره ولا اغ كبيره كتكون عندنا ديك المورثه مميته. هادشي علاش كتمشي ديك لينا واحد على 4 ومابقاش كنهضروا على 4، كنهضروا دروكا على 1 على 3، يعني الثلثين كتكون الحالة السائد والثلث تاع الحالة المتلاحم. ولا دروكا الى باقي عندك شي التباس في هادشي يمكن نشرح لك ملي تكونيكتاي وطرحي عليا اي سؤال بالنسبه الى عندك مشكل في الشبكه التزاوج ولا التفسير الصبغي. انا موجود هنا، مرحبا لك. كنتمنى نفيدك نكون فدتك.